جماعة المسلمين كما سمت نفسها، أو جماعة التكفير والهجرة كما أطلق عليها إعلامياً، هي جماعة إسلامية غالية، نهجت نهج الخوارج في التكفير بالمعصية. نشأت داخل السجون المصرية في بادئ الأمر، وبعد إطلاق سراح أفرادها، تبلورت أفكارها وكثر اتباعها في صعيد مصر، وبين طلبة الجامعات خاصة. تبلورت أفكار ومبادئ جماعة التكفير والهجرة في السجون المصرية، وخاصة بعد اعتقالات سنة 1965 التي أعدم على إثرها سيد قطب وإخوانه بأمر من جمال عبد الناصر. لقد رأى المتدينون المسلمون داخل السجون من العذاب ما تقشعر منه الأبدان، وسقط الكثير منهم شهداء بسبب التعذيب، دون أن يعبأ بهم الجبارون. في هذا الجو الرهيب ولد الغلو ونبتت فكرة التكفير، ووجدت الاستجابة لها. في سنة 1967 طلب رجال الأمن من جميع الدعاة المعتقلين تأييد رئيس الدولة جمال عبد الناصر، فانقسم المعتقلون إلى فئات. فئة سارعت إلى تأييد الرئيس ونظامه بغية الإفراج عنهم والعودة إلى وظائفهم، بينما رفضت فئة قليلة من الشباب موقف السلطة، وأعلنت كفر رئيس الدولة ونظامه، بل اعتبروا الذين أيدوا السلطة من إخوانهم مرتدين عن الإسلام، ومن لم يكفرهم فهو كافر. والمجتمع بأفراده كفار لأنهم موالون للحكام، وبالتالي فلا ينفعهم صوم ولا صلاة. وكان إمام هذه الفئة ومهندس أفكارها الشيخ علي إسماعيل، وهو أحد خريجي الأزهر، وشقيق الشيخ عبد الفتاح إسماعيل، أحد الستة الذين تم إعدامهم مع سيد قطب. وقد صاغ الشيخ علي مبادئ العزلة والتكفير لدى الجماعة ضمن أطر شرعية، حتى تبدو وكأنها أمور شرعية لها أدلتها من الكتاب والسنة، إلا أنه رجع إلى رشده وأعلن براءته من تلك الأفكار التي كان ينادي بها. شكري أحمد مصطفى، من مواليد قرية الحواتك بمحافظة أسيوط، أحد شباب جماعة الإخوان المسلمين الذين اعتقلوا عام 1965، وكان عمره وقتئذ 23 عاما. تولى قيادة الجماعة داخل السجن بعد أن تبرأ من أفكارها الشيخ علي إسماعيل. في عام 1971 أفرج عنه بعد أن حصل على بكالوريوس الزراعة، ومن ثم بدأ التحرك في مجال تكوين الهيكل التنظيمي لجماعته، ولذلك تمت مبايعته أميرا للمؤمنين وقائدا لجماعة المسلمين، فعين أمراء للمحافظات والمناطق، واستأجر العديد من الشقق كمقار سرية للجماعة بالقاهرة والإسكندرية والجيزة، وبعض محافظات الوجه القبلي. في سبتمبر 1973 أمر بخروج أعضاء الجماعة إلى المناطق الجبلية، واللجوء إلى المغارات الواقعة بدائرة أبي قرقاص بعد أن تصرفوا بالبيع في ممتلكاتهم، وزودوا أنفسهم بالمؤن اللازمة والسلاح الأبيض، تطبيقا لمفاهيمهم الفكرية حول الهجرة. في 26 أكتوبر 1973 اشتبه في أمرهم رجال الأمن المصري، فتم إلقاء القبض عليهم وتقديمهم للمحاكمة في قضية أمن دولة. في 21 أبريل 1974 صدر قرار جمهوري بالعفو عن مصطفى شكري وجماعته، إلا أنه عاود ممارسة نشاطه مرة أخرى، ولكن هذه المرة بصورة مكثفة أكثر من ذي قبل، حيث عمل على توسيع قاعدة الجماعة وإعادة تنظيم صفوفها، وقد تمكن من ضم أعضاء جدد للجماعة من شتى محافظات مصر، كما قام بتسفير مجموعات أخرى إلى خارج البلاد بغرض التمويل، مما مكن لانتشار أفكارهم في أكثر من دولة. هيأ شكري مصطفى لأتباعه بيئة متكاملة من النشاط، وشغلهم بالدعوة والعمل والصلوات والدراسة، وبذلك عزلهم عن المجتمع، إذ أصبح العضو يعتمد على الجماعة في كل احتياجاته، ومن ينحرف من الأعضاء يتعرض لعقاب بدني، وإذا ترك العضو الجماعة اعتبر كافرا، حيث أن المجتمع خارج الجماعة كله كافرا، ومن ثم يتم تعقبه وتصفيته. رغم أن شكري مصطفى كان مستبدا في قراراته، إلا أن أتباعه كانوا يطيعونه طاعة عمياء بمقتضى عقد البيعة الذي أخذ عليهم في بداية انتسابهم للجماعة. وكما هو معلوم وثابت
أن هذه الجماعة جوبهت بقوة من قبل السلطات المصرية، وبخاصة بعد مقتل الشيخ حسين الذهبي وزير الأوقاف المصري السابق. وبعد مواجهات شديدة بين أعضاء الجماعة والسلطات المصرية، تم القبض على المئات من أفراد الجماعة وتقديمهم للمحاكمة في سنة 1977. حكمت المحكمة بإعدام 5 من قادة الجماعة، وعلى رأسهم شكري مصطفى وماهر عبد العزيز بكري، وأحكام بالسجن متفاوتة على باقي أفراد الجماعة. بعد الضربات القاسية التي تلقتها الجماعة، اتخذ الطابع السرية في العمل، الأمر الذي حافظت به الجماعة على وجودها حتى الآن، ولكنه وجود غير مؤثر ولا ملحوظ. إن التكفير عنصر أساسي في أفكار ومعتقدات هذه الجماعة، فهم يكفرون كل من ارتكب كبيرة وأصر عليها ولم يتب منها، وكذلك يكفرون الحكام الذين لا يحكمون بما أنزل الرب بإطلاق ودون تفصيل، ويكفرون الناس لأنهم رضوا بذلك. أما العلماء فيكفرونهم لأنهم لم يكفروا هؤلاء ولا أولئك، كما يكفرون كل من عرضوا عليه فكرهم فلم يقبله، أو قبله ولم ينضم إلى جماعتهم ويبايع إمامهم. أما من انضم إلى جماعتهم ثم تركها، فهو مرتد حلال الدم، وعلى ذلك فالجماعات الإسلامية إذا بلغتها دعوتهم ولم تبايع إمامهم، فهي كافرة مارقة من الدين. وكل من أخذ بأقوال الأئمة أو بالإجماع، أو بالقياس أو بالمصلحة المرسلة أو بالاستحسان، فهو في نظرهم مشرك كافر. والعصور الإسلامية بعد القرن الرابع الهجري كلها عصور كفر وجاهلية، لتقديسها لصنم التقليد المعبود من دون الله. فعلى المسلم أن يعرف الأحكام بأدلتها، ولا يجوز لديهم التقليد في أي أمر من أمور الدين. قول الصحابي وفعله ليس بحجة، ولو كان من الخلفاء الراشدين. والهجرة هي العنصر الثاني في فكر الجماعة، ويقصد بها العزلة عن المجتمع الجاهلي، وعندهم أن كل المجتمعات الحالية مجتمعات جاهلية. والعزلة المعنية عندهم عزلة مكانية وعزلة شعورية، بحيث تعيش الجماعة في بيئة تتحقق فيها الحياة الإسلامية الحقيقية، كما عاش الرسول صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام في الفترة المكية. يجب على المسلمين في هذه المرحلة الحالية أن يمارسوا المفاصلة الشعورية لتقوية ولائهم للإسلام من خلال جماعة التكفير والهجرة، وفي الوقت ذاته عليهم أن يكفوا عن الجهاد حتى تكتسب القوة الكافية. لا قيمة عندهم للتاريخ الإسلامي، لأن التاريخ هو أحسن القصص الوارد في القرآن الكريم فقط. لا قيمة أيضا لأقوال العلماء المحققين وأمهات كتب التفسير والعقائد، لأن كبار علماء الأمة في القديم والحديث مرتدون عن الإسلام. قالوا بحجية الكتاب والسنة فقط، ولكن اعتقدوا رأيا ثم حملوا ألفاظ القرآن عليه، فما وافق أقوالهم من السنة قبلوه، وما خالفها ردوا دلالته. دعوا إلى الأمية لتأويلهم الخاطئ لحديث نحن أمة أمية، فدعوا إلى ترك الكليات ومنع الانتساب للجامعات والمعاهد، لأنها مؤسسات الطاغوت وتدخل ضمن مساجد الضرار. أطلقوا أن الدعوة لمحو الأمية دعوة يهودية لشغل الناس بعلوم الكفر عن تعلم الإسلام، فما العلم إلا ما يتلقونه في حلقاتهم الخاصة. قالوا بترك صلاة الجمعة والجماعة بالمساجد، لأن المساجد كلها ضرار وأئمتها كفار، إلا 4 مساجد: المسجد الحرام والمسجد النبوي وقباء والمسجد الأقصى، ولا يصلون فيها إلا إذا كان الإمام منهم. يزعمون أن أميرهم شكري مصطفى هو مهدي هذه الأمة المنتظر، وأن الرب سيحقق على يد جماعته ما لم يحقق على يد النبي من ظهور الإسلام على جميع الأديان. وعليه فإن دور الجماعة يبدأ بعد أن تدمر الأرض بمن عليها بحرب كونية بين الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد السوفيتي، تنقرض بسببها الأسلحة الحديثة ويعود القتال كما كان في السابق بالسلاح القديم من سيوف ورماح وحراب. ادعى زعماء الجماعة أنهم بلغوا درجة الإمامة والاجتهاد المطلق، وأن لهم أن يخالفوا الأمة كلها وما أجمعت عليه سلفا وخلفا. وأهم كتاب في الكشف عن أسرار دعوتهم وعقيدتهم هو ذكريات مع جماعة المسلمين لأبو الخير أحد أعضاء الجماعة،
الذي تركهم فيما بعد. إن قضية تكفير المسلم قديمة، ولها جذورها في تاريخ الفكر الإسلامي منذ عهد الخوارج، وقد تركت آثاراً علمية وعملية لعدة أجيال. وقد استيقظت هذه الظاهرة لأسباب عدة، منها انتشار الفساد والإلحاد في معظم المجتمعات الإسلامية دونما محاسبة من أحد، لا من قبل الحكام ولا من المجتمعات الإسلامية. محاربة الحركات الإسلامية الإصلاحية من قبل حكام المسلمين، وامتلاء السجون بدعاة الإسلام، واستخدام أقصى أنواع التعذيب، وضعف البصيرة بحقيقة الدين، والاتجاه الظاهري في فهم النصوص والإسراف في التحريم، والتباس المفاهيم وتميع عقيدة ومنهج أهل السنة والجماعة لدى بعض قادة الحركة الإسلامية، بالإضافة إلى اتباع المتشابهات وترك المحكمات، وضعف المعرفة بالتاريخ والواقع وسنن الكون ومنهج أهل السنة والجماعة. انتشرت هذه الجماعة في معظم محافظات مصر وفي منطقة الصعيد على الخصوص، ولها وجود في بعض الدول العربية مثل اليمن والأردن والجزائر وغيرها.